الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم مع حرف الخاء. أدنى الخلق مخرج لحرفين هما الغين والخاء. قال ابن الجزري: أدناه غين خاؤها. فبين جذر اللسان والحنك اللحمي من هذا المكان يخرج حرف الخاء، ولكن أعلى بقليل من حرف الغين، مع ملاحظة أن المخرج لا ينقفل أي مفتوح. قل إخراجا، خا خير، خو خلقوا، خي ختامه. ويكون الوتران الصوتيان متباعدين، ويجري النفس خلال فتحة المزمار دون عائق. ونطق حرف الخاء يحتاج إلى كمية من الهواء أكبر من الكمية التي يحتاج إليها نطق حرف الغين، لأن الخاء حرف مهموس ضعيف. لذلك الخاء عند النطق بها تحتاج إلى قوة الاعتماد على المخرج، وإذا أفرطنا في قوة الاعتماد على المخرج عند النطق بالخاء حينئذ سيصاحب الخاء صوت الشخير. والسبب في ذلك ترك مخرج الخاء وهو أدنى الحلق، والإتيان بها من وسط الحلق، ووسط الحلق أضيق من أدنى الحلق، فتحتاج إلى قوة اعتماد على المخرج، وتتحول الخاء من حرف مهموس إلى حرف مجهور. فالخاء حرف مهموس رخ مستعلي، مهموس يجري معه النفس، رخ يجري معه الصوت، مستعلي يستعلي معه أقصى اللسان بالإرادة. فمستحق الخاء التفخيم، وهو مفخم في عموم القرآن لأنه من حروف خص ضغط القز، لكنه تفخيم نسبي لعدم استعلاء طرف اللسان. لذلك يقولون لا تصل بالغين إلى الغرغرة، ولا تصل بالخاء إلى الشخير. والخاء تأتي ساكنة ومتحركة بالفتح والضم والكسر، ومشددة بالفتح والضم والكسر. تنبيهات على حرف الخاء: الإفراد في تفخيم الخاء، خاصة إذا جاورت الألف، مثل خالدين. قلب الخاء إلى غين، مثل زخرف تقلب إلى زغرف. قلقلة الخاء وهي ليست من حروف القلقلة، فحروف القلقلة قطب جد، إذا سكنت وجب إظهارها، وإلا انقلبت غينا. تخشى تقلب إلى تغشى. أحرف الحلق جمعهما كلمات هذا البيت. أحرف الحلق جمعهما كلمات هذا البيت: أخي، هاك، علما، هذه غير خاسر. ولو أدخل هذا البيت الشعر في الحلق، أول كلمة تدخل الحلق هي أخي، أولها الهمزة، فتصبح الهمزة في أقصى الحلق. وآخر كلمة في هذا البيت خاسر، فتصبح الخاء في أدنى الحلق. وبينهما الحروف الأربعة الباقية مرتبة بترتيب البيت السابق: أخي، هاك، علما، هذه غير خاسر. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.